اوه، جاهزية. نعلن من هنا يا جماعة ميلاد الحكومة السودان الجديد، حكومة تأسيس، حكومة الشعب، حكومة الهامش، صوت من لا صوت له يا man، ودولة من لا دولة له، وشعب من لا شعب له ذات. نحن أبناء الهامش نعلنها داوية من عاصمة حكومة تأسيس، من عاصمة السودان الجديد. نيالا البحير أدى القسم السيد القائد محمد حمدان دقلو موسى رئيسا للسودان ورئيسا لحكومة تأسيس، وأدوا القسم حكام أقاليم السودان. تقدر تشوف يعني الاختلاف ذاته في الحكومة كده، من تكشف كده للصورة والبوتقه الواقفه اللي بتأدي القسم دي، انت تعرف انه صحيح صحيح مقبلين على سودان جديد، سودان يامن بالتنوع، يؤمن بحق المساواه، يؤمن بحق الاخر، مش زي دولة خاتين عليه كلها جنسين ماسكينها يا صاحبي وكنكشين فيها. محمد حمدان دقلو شفت ادى خطاب زي ما يقولوا الجماعة خطاب للذكرى، خطاب ده يقعد كده زي استقلال السودان، خطاب استقلال السودان، فهمت؟ ده خطاب سرد فيه الماضي والحاضر والمستقبل، وراكم مهامه جايين نعمل في شنو، وراكم يا اخي يعني احنا ثورة تكميليه لثورات مضت. يعني في ناس كده قد قدامنا ذكر لك جميع الثورات وجميع من حملوا السلاح في السودان، وهو قال لك حكومته جاية لانهاء الحروب في السودان. نحن دي اخر طقه زي ما يقولوا الجماعة، بندق لكم الناس دقه دقه طيري وبنستلم البلد دي اصلا ونخدها في جيبنا. والله كيزان قسم ما تقسموها معانا. ما قلت حكومة اونلاين، رايكم شنو في الشغل ده؟ بعد ده يا معلم سلاحنا بيجي بصفقات، حديدنا بيجي بصفقات. زمان بنجيب 2000 كروزر، بعد ده ممكن نجيب 7000 وتنزل بطريقة شرعية، مسيرات، طيارات، لخ. والله طيارات نقسم بالله سوف تحوم في سماء بورسودان، والله تفتشوا سلام ما تلقوا، متق وفتك تقيل. فمبروك للجاهزيه، مبروك لشعب الهامس، مبروك للناس كلها. حكومة تاسيس او حكومة السودان الجديد. لسه في تكمله للحكومة تاني بعد ده يا صاحبي، يعني بيجي رئيس الوزراء وبدق بدق بدق راس الوزراء بتاعته، بيجيب الوزراء بتاعته ويشكل حكومته وتنزل على ارض الواقع. نحن ما جايين نلعب بعد ده. بعد ده احنا بقينا دولة يا ناس كده، يعني ركزنا كورينا ججت في الشارع. بعد ده كذا خموا وصروا يا صاحبي. اي دولة وقفت ضدنا في المحافل الدولية او حاولت تلميع الاخوان المسلمين وتلميع الكيزان وقفت ضد مشروع الهامش، ان شاء الله شفت يا صاحبي نثبت لها بقوة السلاح، وحنثبت لها بسياسة الامر الواقع اننا الدولة الجديدة القادمة، ولنا في منو؟ ولنا في الجيش الشمالي في ضدها 56 دولة، وفي النهاية اثبتوا نفسهم، والان كل الدول بيعتها، واحنا والله على هذا النهج ماضين، لانه دي بلدنا وده سوداننا وده ارضنا يا صاحبي. نحن جايين قادمين بقوة، اي زول كروب قاشو يا صاحبي، فتك والمتك قدام. مبروك يا جاهزية الحكومة يا صاحبي، مبروك لشعب الهامش كله، وان شاء الله يا جماعة السودان اللي حلم به بيتحقق قدامنا. تشاو ragazzi.